جاور معاه لا في الكره، في ال trophée. جاور المرحوم محمد خيرون لسنوات عديدة. لك الكلمة. آه، ما نسخاش الميكرو بلاتي، شنو نقولوا بعدا؟ كلف لي رشاد. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. خالد شهبار، كان صريخ ديال محمد خيرون اللي كنحسب راسي انا من المكتشفين ديال محمد خيرون. هو في الحقيقة لاعب كبير، مؤطر كبير، دوز حياته كاملة في الرياضة وعنده غيره على المدينه. وفي الحقيقة انا عيط لي باقي صغير زعما الفرقة ديال الجاكسين، وكانوا بزاف اللعابه في العرايش، يعني ما تحسبوش. وكان رجل طيب، وكانت يعني الموهبة ديالو كره القدم، وكان كيطمح انه يشوف جيل ديال الرياضه، كان كيعجبو يساهم في الرياضه، وكان كيبغي زعما يصفاق ولا كذا ولا هادي، ولكن كما كيقولوا يد وحده ما كتصفقش. مع العلم ان هاد العريشيين ماشي ميتين، مهمشين وميتين وما عندهم حتى شي دور، لا في الرياضة ولا في السياسة ولا في حتى شي حاجه. مع العلم ان المدينة راه هي الا ما جيتيش وعطيتيها راه ما غاتعطيكش، وكل واحد كيعلق من البعيد وسامح في الشغل. والدليل انت كتشوف هذا التكريم هذا اللي حضروا ناس كبارين والسميات، يعني بلا ما نقول لك، ها هما تبارك الله، وكنشكروهم بهذه المناسبة وشرفونا المجيء ديالهم. وهذه تقريبا تعودوا انهم يجيو مدينة العرايش، اللي كان مدينة العرايش راه بلا ما نقول لك، بالنسبة لي انا احسن مدينة في العالم هي مدينة العرايش. وكنتمنى ان الجمهور يستفيق شي شوية ويتبع المسار ديال المدينه، لا من ناحية ديال ماشي من الناحية الرياضيه. راه عندنا، ما نقول لك، عندنا مثقفين، عندنا رياضيين، عندنا عدائين، عندنا مدينة يعني خصنا نفتخروا بها. Viva العرايش!